السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم حمد اليعقوبي. إذا إن شاء الله الرحمن الرحيم كيف ما قلت لكم غادي نحاولوا نشوفوا واحد ليكزارسيس يعني في سيغي فوري. المهم بالنسبة لهاد سيغي فوري سوا يمكننا نقولوا واحد ليكزارسيس اللي كتطبق فيه الديفلوبمون دو سيري فوري و لي كالكول ديال لي سيري، واللي يمكننا نلخصو في واحد العنوان، يعني كيفاش نحسبوا مثلا واحد لي سيري بحال هذا الشكل هذا باستعمال سيري فوري بحال هذا الشكل. هاد لا سوم هادي 1 سور ان كاري زيتا دو ايكال بي سور 6 بي كاري سور 6. كيفاش زعما نلقاو هذا؟ وهذه هي ايتا، لا فونكسيون ايتا. دونك هنا غادي نحاولوا نخدموا هاد ليكسيرسيس نيميرو 3. كيفاش نحاولوا نخدموا؟ الوغ هنا شوفوا معايا باش تنتبهوا. قال لك اف ديفيني فواحد من ار ل ار لا فونكسيون دو بي بيريوديك امبير. اسمع نقول لك هنا خصك يفو فير اتونسيون. شي واخا تبان لك واحد لا فونكسيون اف دو اكس ايكال اكس او كاري راه بير، ولا قال لك امبير لا كتولي هي امبير. فهمتي؟ كيفرض عليك بانها امبير رغم انها بير. عقل على هادي. Tel que f de x égale 1 si x entre 0 et p est égal à 0 si x égale à p. ياك يعني هاد اف هادي اللي حنا كندرسوها في الانترفال من 0 ل p، وكندرسوها الا كانت x كيساوي لنا p. ياك من الموان بي 0 غادي تكون لا فونكسيون مماثله، ياك مماثله مع بالنسبه للنقطه او، لحقاش اي فونكسيون امبير كتكون مماثله بالنسبه للنقطه، بالنسبه للسونتر. دونك شنو قال لك؟ البروميير كيسيون calculer les coefficients de Fourier trigonométriques de f sachant que f est impair. ياك بما ان f impair دونك غادي تكون an égale 0 quel que soit n appartient à n étoile. عاد نشوفو نحسبو a0، يعني a0 اول حاجه a0 هي اللي كتحسب. عاد كنشوفو لي ان، عاد كنشوفو لي بي ان. الوغ هنايا بالنسبه ليكزيرسيس نيميرو 3 ها هو اذا la fonction f étant impaire donc a n égale à 0 pour tout n appartient à n pour n supérieur ou égal à 1 المهم a n كتساوي لنا 0. Bn de f égale à 2 sur p l'intégrale de 0 p. علاش؟ لان البي شنو كيساوي لنا؟ هي 1 sur p l'intégrale من موان بي ل بي، لحقاش بما ان الفونكسيون دو بي بيريوديك غادي تكون كتساوي لنا الانتيغرال من موان بي بي ديال اف دو اكس سينوس ان اكس، ولا بيان اف دو تي سينوس ان تي. ياك حنا عندنا هاد لا فونكسيون هادي من موان بي ل بي، بما ان لا فونكسيون امبير دونك كتساوي لنا 2 fois 2 sur pi l'intégrale de 0 pi f de t sinus nt et f entre 0 et p égale à 1. راه حنا عندنا في لي دوني هاي عطاونا ايكال 1. دونك غادي نحسبوا هاد الانتيغرال عادي، غادي يخرج لنا هاد الشكل هذا 2 sur n 2 sur pi 1 moins 0 puissance 1 sur n. الوغ هنا شوفوا معايا، الا كانت ان امبير يعني ان كتكتب على شكل 2 كا بلس 1. ياك دونك حنا غادي نعتبروا بان هاد ان امبير، وهاد ان كينتمي لواحد 3 5 7 9 حتى يعني الاعداد الفرديه. اذا هاد الشكل هذا كيتكتب على شكل 4. علاش؟ ملي جات 4 الا كانت ان امبير يعني كتكتب على شكل 2 كا، ياك يعني 1 موان 1 لا امبير هي 2 كا بلس 1، هي 1 موان 1 على بويسونس 2 كا بلس 1، يعني 1 موان 1 يعني 2 ça veut dire 4 sur n p. الا كانت بير هادي غتمشي هادي غادي تمشي للزيرو، الا تجيك 1 موان زائد ايكال زيرو دونك غادي تولي لنا زيرو. لا سيري دو فوري تريغونوميتريك يعني لا سيري اسوسي، ماشي يعني لا سيري اسوسي د اف هاكي كتكتب على شكل اش كي كنا حنا لقيناها كتكتب
هي ا زيرو ما كتبيناش هنايا، هي ا زيرو بلس لا سوم دو كافاري 1 جوسكا بلس انفيني، جوسكا بلس انفيني ياك، دو ا ان كوسينوس ان اكس بلس بي ان سينوس ان اكس. ولكن هنا لاحظوا معايا جاو داروها ديريكت هنا كيفاش زعما. الوغ هنايا باش نفهموا واحد القاعده، باش نفهموا منين جات هادي، غادي نخدمو دابا بماتيب باش نبين لكم. حنا عندنا لا سيري فوري كي كتكتب على هاد الشكل هذايا، لا سوم دو ان فاغي 1 تخلص ل ان ايكال زيرو بلس لانفيني ياك ديال اش ديال بي ان سينوس ان تي، يعني سينوس ان تي فوا لو بي ان. لو بي ان اكوا ايكال لو بي ان ايكال هاد دو سور بي، يعني غادي نكتبوها كاملة. علاش ما كنخدموش في هاد الماتيب هذا، فيه بزاف ديال دو سور بي فوا ان موان ان à la puissance n. Voilà. إذا تخربق هذا sur n. إذا هذه هي لا سيري تفوري اسوسي. الوغ باش تلاحظوا معايا هادي شنو كتساوي لنا، كتساوي لنا 2 sur p لا سون. من الأحسن نقدمو السينوس هنايا باش تبان. لاحظوا معايا اذا دابا حنايا هنايا غادي نديفلوبيو هاد لا سوم هادي ياك، هاد لا سوم انفيني غادي نديفلوبيو. كيفاش زعما نديفلوبيو؟ لاحظوا معايا شنو ندير. اذا غادي نبداو من الواحد، سي ان ايكال واحد، الوغ موان زان على بويسونس ان هي موان زان، يعني ان موان زان هي دو. يعني هنايا غتجيك غادي نكتبو هادي كما هي، نحيدو هاد السينوس، نكتبو بوغ ان ايكال 1 يعني ها هي 1 سينوس دي ياك مزيان، بلس عاوتاني نفس الشكل هنايا بوغ ان ايكال 2 عاوتاني هنايا سينوس دو تي ياك، عاوتاني هنايا بوغ ان ايكال 3. كنظن بان بالكم لاسوس ديالها سينوس 3 تي، عاوتاني هي غادا انفيني. لاحظوا معايا لي تيرم لي فيهم ان بير كيتسامبليفيو، يعني كيمشيو للزيرو. شكون اللي كيبقى غير هاد الشكل هذا. لاحظوا معايا هذا يولي 3، يعني كيبقاو هاد الاعداد الفرديه ياك. اذا كيبقاو الاعداد الفرديه والاعداد الزوجيه كيمشيو ايكال زيرو. دونك يمكننا نديفلوبيو هادي يمكننا زعما نكتبوها على هاد الشكل هذا، هاد الشكل، يعني لا سوم انفيني دو ان ايكال زيرو ou bien k égale à 0, نديرو حنا changement de variable k égale à 0 a plus l'infini ديال 1. لاحظوا معايا الا درنا الاعداد، الا كان الان امبير يعني غادي تولي جوج، يعني تولي جوج ياك، جوج سور 1 و 3 و 5. علاش كتكتب على شكل دو كا بلس 1 كاينه ياك، فوا سينوس دو كا بلس 1 تي. فوالا هما ديريكت جاو كتبوها انت. لاحظوا معايا
لاحظوا معايا غادي تكون تقريبا نفس انت الشيء. ها هي 2 هنا 4 سور بي، هنا 2 كا بلس 1 وهنا 2 كا بلس 1. فوالا هادي هي لا سيري د فوري اسوسي اف. الوغ هنايا هي باش هنا وضحت لكم كيفاش زعما جات هاد القضيه. الوغ دابا حنا غادي نشوفو كيفاش السؤال الثاني. قال لك شنو هو السؤال الثاني؟ يعني دائما مور هاد الشيء كيجي واش développable واش n'est pas développable. étudier la convergence simple uniforme de la série de Fourier de f. alors حنا نشوفو هنايا واش f converge uniforme في البوان ولا لا ولا هادي، يعني نشوفو البوان اللي فيها يعني كتحقق لي تيوريم ديالنا، واش تيوريم دو ديريكلي ولا تيوريم دو جوردان اللي بان لك. La fonction f satisfait les hypothèses du théorème de Dirichlet. يعني هما داروا لي تيوريم دو ديريكلي، داروا لي كونديسيون ديالهم f borné continue par يعني on peut partager l'intervalle مثلا موان بي بي، لحقاش حنا عندنا دو بي بيريوديك يمكننا نبارطاجيو داك الانترفال سو فورم مثلا بليزيور انترفال. يعني حنا عندنا في هذا المثال هذا من موان بي لزيرو والزيرو بي ياك. اذا هنايا عندنا هاد دوز انترفال، هاد دوز انترفال راه اف كاينه بورني اف كونتينيو با كونتينيو في شاك انترفال اف بريم اوسي. دونك هنا كتحقق لي يعني كتحقق لنا لي تيوريم ديالنا. دونك اس اف كونفيرج اون تو تي فيغ. دونك يعني هادي هي اف دو تي ايغالا، هادي هي لا سون اف اون بوان تي ايغالا اف دو تي ايغالا اف دو تي بلس اف دو تي موان سور 2. La convergence ne peut être uniforme car la limite f n'est pas continue. Voilà. Alors هنا ما كايناش لا كونتينيتي في البوان زيرو، سواء البوان زيرو ولا بوان بي. في البوان بي ما كايناش لا كونتينيتي في البوان بي. دونك حنايا ما غاديش نعزلو باش نجيو نحسبو مثلا واحد السيري. شوف معايا مزيان، حنا عرفنا بان اف دو اكس كتساوي لنا هادي، يعني هادي حداتها راه كتساوي لنا اف دو تي، بما ان كونفيرج اف دو تي كيل كو سوا تي ابارتيان. ننتبه باش حنا نوضحو القضيه. كيل كو سوا تي appartient l'intervalle ouvert يعني 0 بي. علاش؟ واش لا فونكسيون كونتينيو في بي؟ لا ماشي كونتينيو. دونك اف ديفلوبابل في هاد الانترفال هذا اونيون من موان بي لزيرو. حنا من موان بي لزيرو حنا بلا ما نديرو حنا نشوفو هنايا هاد الانترفال اف ديفلوبابل في هاد الانترفال، ولكن في بوان بي لا ما يمكنش. دونك حنا غادي نعزلو واحد البوان هنايا ياك باش نديتيرمينيو واحد السيري. شنو هي لا سيري اللي قال لك خصنا نديتيرمينيو؟ هي هادي، ها هي هاد لا سيري هادي، لا سوم دو كا فاري زيرو بلس لافيني دو موان زا على بلس كا سور دو كا بلس 1. دونك حنا شنو عندنا حنايا؟ هنايا عندنا دو كا بلس 1، عندنا هاد الجوج هادي نديروها هنايا هنا 4. دونك شنو كيحتم لينا نديرو؟ خصنا نحطو واحد البوان اللي تعطينا هاد السينوس دو كا بلس 1 فوا تي. يعني خصنا نختارو حنا واحد البوان تي باش تعطينا هذاك السينوس، تعطينا موان زا على بويسونس كا ياك. الوغ بور تي ايغالا بي سور 2. علاش بي سور 2؟ حنا يمكننا نديرو سينوس مثلا هكا، ماشي تقول راه البوان جات على الله، لا يمكننا نديرو سينوس تي شنو كيساوي لنا موان زا على بويسونس كا. شحال هو موان زا على بويسونس كا؟ هو كوسينوس ان بي. شحال هو عاوتاني كوسينوس ان بي؟ راه يمكننا نكتبو حنا على شكل سينوس، نحولو سينوس بي سور 2 موان هادي، ولا سينوس بي سور 2 بلس ان بي. يعني كنحولو السينوس باش نديرو سين ا ايكالا سين بي، وحنا عندنا الانترفال محدود 0 بي. دونك يمكننا نحددو داك تي يعني بواحد الطريقه فاسيل، هي هادي اللي كنديرو حنا دابا. غادي نعزلو تي ايكالا بي سور 2 باش تبان لنا ديريكت. علاش؟ لان الا عزلتي تي ايكالا بي سور 2 شنو تجيك؟ اف دو بي سور 2 اكوا ايت ايكال. غادي نمشيو نرجعو حنايا لبي سور 2، نمشيو نرجعو حنايا للتمرين ديالنا. فين كاين بي سور 2؟ كاين هنايا، يعني اف ديال بي سور 2 ايكال 1.
كاينه. دونك ايوا فين مشينا؟ فين غادي بيا خويا؟ فين غادي بيا؟ ها هي. دونك اف ديال بي سور 2 حنا نكتبوها هكايا. P sur 2 égale à 1 égale 4 sur P. Yak. 4 sur P, la somme ديال هاد الكاك غيبقى كما هو، ولينا نعوضو تي نعوضوه بالبي سور 2. الوغ هذا شنو كيساوي لنا؟ يعني بان لاس كتامبليك بان لا سون غادي نديفلوبو بعدا. هادي شنو تجيك بي كا بلس بي سور 2. فوالا هو هادشي كيساوي لنا بي سور 4. دونك هنا كتبان لكم بان سينوس ديال بي سور 2 بلس الفا راه هو كوسينوس الفا، يعني كوسينوس بي كا اللي هي موان زيرو بويسونس كا، وبالتالي فإن لقينا بان لا سون ديال موان زيرو بويسونس كا سور 2 كا بلس 1 ايكالا بي سور 4. وهادي راه صحيحه. هادي لا سوم راه هاد لا سوم هادي ايكالا ارك طونجونت 1. دونك شنو قالنا نحسبوا له لي زوتر سيري؟ قالك حسب هادي او كاري. الوغ هاديك او كاري من هادشي لاحظ معايا غادي نخدمو تيوريم ليغاليتي دو بارسفال. ليغاليتي دو بارسفال شنو كتقول لنا؟ 1 سور 2 بي لانتيغرال من موان بي ديال اف دو اكس او كاري ياك كتساوي لنا الان دومي ديال لا سون ديال ا ان او كاري بلس بي ان او كاري. ا ان عندنا ايكالا زيرو، دونك كيبقى لنا بي ان. دونك هادي كتساوي لنا 8 سور بي كاري لا سوم ديال 1 سور 2 كا بلس 1 او كاري. يبقى نحسبو لانتيغرال من موان بي ديال لا فونكسيون. دونك ابخي لو كالكول غادي تجيك بي او كاري سور 8. مزيان هكاك. دونك بالنسبه لا سيري لا سوم دو 1 سور ان او كاري، هاد لا سوم دو 1 سور ان او كاري يمكننا نكتبوها على شكل واحد لا سوم. كيفاش زعما؟ لاحظ معايا حنا نديرو حنا اليوم لا سوم انفيني de n varie 0 n varie n qui varie من 1 tel n plus l'infini ديال 1 يعني زيتا 2 1 sur n au carré. دونك هادي شنو كتساوي لنا؟ دائما نديفلوبي 1 plus 1 sur 2 au carré plus 1 sur 3 au carré ياك plus 1 sur 4 au carré ويا بلس ويا غدا. إلا لاحظتو كاين اعداد الزوجيه، كاين الاعداد الفرديه اللي هي يمكننا نكتبوها على هذا الشكل هذا. لا سوم لاحظ معايا نعاودو نكتبو لا سوم من جديد ماشي مشكل. لا سوم دو ان فاغي 1 بلس لانفيني ديال اش ديال 1 سور دو ان au carré ياك بلس la somme de n varie 0 à plus l'infini ديال de n plus 1 au carré. فوالا هاهي ديفلوباو هاد لا سوم. حنا عندنا ديجا بان هاد لا سوم هادي حنا عندنا ديجا كتساوينا بي كاري سور 8، وهادي يمكننا نخرجو حنا دو او كاري تجينا 1 سور 4 ياك، يعني هادي
بصفة عامة، ولا نكتبو حنايا بالبركة أنا ورك واحد الكلمة فسرة. غير ماشي مشكل ماشي مشكل. يعني هادي كتساوي لنا 1/4. يعني نيت كتساوي لنا بدلالة نفسها، تجينا 1 - 1/4 شحال هي 3/4 ياك. وهادي النيت راه كتساوي لنا بي كاري سور 8، يعني تجينا في المجموع بي كاري سور 6. دونك اونفان دونك عندنا حنا هاد لا سيري هادي. دونك لقينا الحل. اذا هذا هو الحل التمرين، هكا كيفاش كيتخدموا لي سيري دفوري. اذا كنتمنى ان شاء الله ينال اعجابكم التمرين والحل، طرق الحل ديالو. اذا ان شاء الله الرحمن الرحيم نحاول الان ماشي الان ولينا من بعد، استغفر الله العظيم. ان شاء الله الرحمن الرحيم نحاول ندخل في لي فونكسيون اولامورف باش ندخلو في لي تيوريم دو ريزيدوس. اذا كان معكم محمد اليعقوبي، كنتمنى ان شاء الله مشاركتكم في القناه، وحظ موفق للجميع. الله يعاونكم.